السلام عليكم. في سؤال بيتسأل لي كتير قوي، ايه الفرق ما بين المكان السهل والصعب في الجيش؟ وهل لو انا دخلت حربية دنيتي بتكون احسن؟ يعني بتكون ظروفي كويسة والداخلية اسهل وبقدر انزل اجازات كتير والكلام ده. طيب ولو في حد هيوصي عليا، يوصي عليا يوديني فين؟ يوصي عليا يوديني داخلية ولا يوصي عليا يوديني حربية؟ بالنسبة للسؤال الاول، ايه الفرق ما بين المكان السهل والصعب في الجيش؟ انت عشان تتكلم عن سهولة المكان او صعوبته او انت هترتاح فيه ولا لا، بتتكلم عن ثلاث حاجات: واحد، الخدمات. اتنين، الاكل. تلاتة، النومة. ايه هي؟ اول حاجة الخدمات، واربعة الناس اللي معاك. اول حاجة الخدمات. ايه هي الخدمات؟ هل خدماتي بتبقى 8 ساعات و8 ساعات، ولا 12 ساعة و12 ساعة، ولا 4 ساعات و4 ساعات، ولا ايه بالظبط؟ ولا انا بطلع تشغيلي بيبقى صعب جدا ولا ايه؟ لان انا اعرف عسكري كان صيدلي، دخل الجيش، ده كان داخلية، قعد يتمنى انه يخش داخليه يخش داخليه يخش داخليه، ولما دخل الداخليه كره الداخليه. طب كره الداخليه ليه؟ لان خدماته كان في المكان اللي هو فيه صعب. طيب ليه خدماته كانت صعبه؟ لانهم كانوا بيطلعوا يودوه زي مكان كده للرعايه، يقعدوه فيه مثلا 4 ساعات، وبعد كده يطلعوه خدمه 12 ساعه، وبعد كده يودوه المعسكر ينام ويرجع كل يوم نفس الكلام، رغم ان ده اصلا ما بيتعملش مع العسكري اللي هو العادي، لا السنه ولا السنتين. يعني انا كدكتور المفروض اكون مميز، فما بالك بقى؟ لا ده بقى بيتعمل فيا اكتر من اللي بيتعمل في العساكر العاديين. اذا فكره صعوبه وسهوله المكان، اول حاجه بترتبط بالخدمات، فالخدمات تكون كويسه في المكان اللي انت فيه. اتنين، الاكل. الاكل لو كان كويس في المكان اللي انت فيه، فانت بتقدر تحسب ان الموضوع كويس. طب الاكل اللي انا فيه، يعني الاكل هيجي لك كل يوم من كي اف سي ولا من ماك؟ لا. الاكل هيكون كويس، معناه ان الاكل يبقى نظيف وما يكونش فيه عك ويكون فيه بروتين والكلام ده كله. طيب تالت حاجه، ان تكون النومه كويسه. طيب هو النومه كويسه دي في الجيش كلمه صعبه، كلمه مش سهله. فاحسن يعني اقدر انام، المهم اقدر انام. طالما بقدر انام يبقى المكان كويس. ما تقعدش بقى تبص على المراتب عامله ازاي، لان هو الجيش كله الدنيا فيه صعبه في النوم. فانت لو في مكان بتعرف تنام فيه لحد الصبح وبيسيبوك تنام، اذا انت في مكان كويس. رابع حاجه الناس اللي انت فيه، لو انت بتعامل كويس سواء من العساكر اللي حواليك وطبعا في ناس محترمه كتير، لو بتعامل كويس من الناس اللي حواليك، والناس اللي حواليك ناس محترمه بتعاملك بادميه، والضباط اللي حواليك في المكان بيعاملوك كويس، اذا انت في مكان محترم. ده بالنسبه للاول، يبقى المكان الكويس بيتوافر فيه الاربع حاجات اللي انا قلت لك عليهم. طيب انت عشان تقول على المكان ده كويس او مش كويس، بص، الاربعه مستحيل تلاقيهم في مكان مع بعض، فانت بقى تلاقي ثلاثه فيه، تلاقي فيه اتنين، وهكذا. طيب السؤال الثاني، هي الداخليه اصعب من حربيه ولا حربيه اصعب من داخليه؟ بص، هو الاصل عشان ما اكذبش عليك ان الداخليه في الغالب بتكون اسهل من حربيه، تمام؟ بس والله في اماكن في الحربيه بتبقى احسن من الداخليه. ازاي يا عم الكلام ده؟ في اماكن يعني انت في حربيه مثلا، في اماكن فيها 15 و15، في اماكن فيها 7 و7، في اماكن فيها 10 و10. فممكن تروح الداخليه تلاقي نفسك رحت مكان متطرف بتاخد 23 و7 وهكذا. اذا فكره الاجازات هي اللي بتحدد صعوبه وسهوله المكان، مش هو داخليه ولا حربيه، وان كان كاصل الداخليه اسهل. تمام؟ طيب يبقى اذا الداخليه اسهل، بس ممكن حربيه في ظروف معينه تبقى اصعب. فانت لو جالك داخليه او جالك حربيه، ما تقعدش تصوت وتولوي، لان ربنا ممكن يكون لو انت كنت رحت داخليه كنت ممكن تروح مكان وحش جدا، والحمد لله ان هو وداك حربيه فتروح مكان كويس جدا. فانت على حسب الاجازات بيبقى المكان كويس او وحش، سواء داخليه او حربيه. وان كان من حيث الاصل زي ما بقول لك ان الداخليه بتكون اسهل، بس مش معنى كده ان اي حد بيجي له حربيه واي حد بيجي له حربيه بيبقى الدنيا صعبه بالنسبه له، ولا اي حد بيجي له داخليه بيروق. ادي رقم واحد. ادي رقم اتنين، السؤال التالت، لو حد هيوصي عليا يوديني فين؟ اللي هيوصي عليك وعايز حد هيوصي عليك وفعلا هيوصي عليك وهيخدمك، لا تفرق معاك داخليه ولا تفرق معاك حربيه، المهم ان هو يوديك في مكان يعرف يريحك فيه. هيقول لك انا هوديك حربيه، قول له اهم حاجه تريحني في المكان. هتوديني داخليه، ريحني في المكان. ما تقولش حد وديني داخليه وانا ونصيبي، ما تقولش حد وديني حربيه وانا ونصيبي. قول له انا دلوقتي هتخدمني دلوقتي اخدمني، مش تخدمني وعايز تستنى لما اخش مركز تدريب واتوزع، مفيش مشكله، لان اللي هيخدمك بعد ما تخلص مركز تدريب وتتوزع هيخدمك 12 شهر. انما اللي هيخدمك دلوقتي ويوديك سلاح معين هيخدمك مره، هيخدمك في مركز تدريب بس مش هيخدمك في التوزيع. فانت لما تتوزع ممكن تخلي اللي هيوصي عليك يوصي. توديني داخليه، توديني حربيه، انا مش هيفرق معايا. انا اهم حاجه عندي انك انت تريحني، توديني مكان من حيث الخدمات كويس، توديني مكان من حيث الاجازات كويس،
توديني مكان من حيث الاكل كويس، توديني مكان من حيث النومه كويسه، توديني مكان من حيث الناس كويس. هو ده المكان الكويس اللي انا بقدر ارتبط بيه. وخلي بالك ان انت في الجيش انت اللي بتحدد كل الناس هتتعامل معاك ازاي. لو انت راجل محترم مش هلاس ما بتغلطش في حد، الناس هتعاملك كويس. لو انت راجل مش محترم وهلاس ومش عامل كرامه لنفسك، مفيش حد هيحترمك. انت اللي بتحدد لنفسك كل مكان بتخشه، انت اللي بتحدد لنفسك انت هتكون فين في المكان ده. الجيش نفس الكلام. طيب هيقول لك كل وقت في الجيش صعب؟ مش كل وقت في الجيش صعب، في اوقات، في ايام في الجيش حلوه بتفتكرها، سواء انت جيشك سنه او اتنين او تلاته. في ايام في الجيش جميله جدا بتفتكر فيها اصحابك الكويسين، بتفتكر فيها الايام الصعبه اللي انتوا عشتوها مع بعض. والجيش لما بتخشوا في ايام فيه بتفتكرها بعد ما بتخلص وبتقول الحمد لله ان انا مريت بالايام دي، لانها هتخليك تعرف تعيش صعوبه الحياه، تعرف تعيش صعوبه الحياه بره. فمش كل يوم في الجيش وحش، وما تملش من الجيش. الجيش فيه ايام حلوه، وان شاء الله جيشك يعدي على خير. بس ركز في الحاجات اللي انا قلت لك عليها عشان تقدر تركز. وما تنساش اخيرا تعمل سبسكرايب ولايك للقناه وتفعل الجرس عشان يوصلك ان شاء الله كل جديد ليه علاقه بيك. بالتوفيق، سلام عليكم.